بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. يخبر سبحانه وتعالى أن يعقوب عليه السلام لما وافق أخيرا أبناءه في أن يرسل ابنه شقيق يوسف بنيامين معهم، وذلك لطلب الميرة من مصر، بعد أن راوده وفاوضه أبناؤه في أن ذهاب أخيهم معهم هذا أنهم سيزدادوا به كيل بعير، وأن الذي استقبلهم في مصر ممن يبيع لهم القمح قد أكرم وفادتهم وأكرم نزلهم ورد إليهم بضاعتهم. قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا، بالله بد أن نذهب لمصر ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. فقال لهم لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله، عهد مؤكد تقسم بالله أنكم ستحافظوا على أخيكم وتردوه معكم. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لا تأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما أتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. ثم وصاهم بعد ذلك بهذه الوصية، وهي ألا يدخلوا في أي مجلس أو أي مكان عام يدخلون فيه أن يدخلوا جملة واحدة، وإنما يدخلوا متفرقين، وذلك أنهم أصبحوا الآن 11 وكلهم أبناء رجل واحد وهم متشابهون يأخذون العين، وقد تقع فيهم العين عندما يرى يعني الحاسد دخول 11 من الرجال وكلهم إخوة وأبناء رجل واحد، فإنه قد تحصدهم العين. فقال لهم موصيا لهم وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. ادخلوا من أبواب متفرقة. ثم قال لهم وما أغني عنكم من الله من شيء، يعني أنه إذا أراد الله تبارك وتعالى أن يصيبكم بقضاء فإن هذا لا، مهما أنا يعني أوصيتكم ومهما اتخذتم يعني من سبب، فإن يعني إرادة الله وحكم الله تبارك وتعالى نفس. وما أغني عنكم في أن أحفظكم أو أن أمنعكم من شيء من قضاء الله تبارك وتعالى وقدره عليكم. وما أغني عنكم من الله من شيء، أي شيء أغني أفيدكم إن الحكم إلا لله في كل الأمر. كلمة جامعة، إن الحكم إلا لله. الحكم الكون القدري، فكل ما يقع في هذا الكون إنما هو بقضاء الله تبارك وتعالى وقدره، هو حكمه سبحانه وتعالى. فالعز والذل والغنى والفقر والهدى والضلال والصحة والمرض والموت والحياة
وكل هذا بيد الله، والغنى والفقر وتصريف أمور العباد كلهم، كل تصريف أمور العباد بيد الله تبارك وتعالى، والحكم له وحده سبحانه وتعالى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعراء، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى قبلها، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا. فهذا كله لله سبحانه وتعالى. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما، يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. فكل أمر هدى وضلال وغنى وفقر وصحة ومرض كله إنما الحكم فيه لله سبحانه وتعالى، إن الحكم إلا لله في كونه سبحانه وتعالى، فكله بقضائه وقدره سبحانه وتعالى، فما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. وكذلك إن الحكم إلا لله في أمره التشريعي سبحانه وتعالى، فإن التشريع كله حق لله تبارك وتعالى، والله لا ينازعه شيء في هذا الحق، والرسل إنما هم حاكمون بأمر الله، وكذلك العلماء المجتهدون إنما يجتهدون ليصلوا إلى ظن بحكم شرعي بأن هذا الذي يظنوه هو حكم الله سبحانه وتعالى. فالحكم في كل أمر وكل شأن لله، إن الحكم إلا لله بالحصر. عليه توكلت على الله، وهذا في يعني التوكل هو تسليم الأمر لله تبارك وتعالى، وجعله هو الوكيل المتوكل بكل الأشياء سبحانه وتعالى، اعتقاد هذا، فتسليم الأمر لله، والعلم بأنه يعني مهما اتخذ الإنسان من سبب فإن كل نتيجة لله تبارك وتعالى، بل اتخاذ الأسباب كذلك إنما هي لله تبارك وتعالى، فهو الذي يوفق من شاء إلى ما يشاء سبحانه وتعالى. عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون، دعوة إلى أن يتوكل كل من أراد أن يسلم أموره ويستند إلى يعني الذي بيده الأمر كله، فليتوكل على الله تبارك وتعالى. لا ملجأ ولا مناص ولا وكيل على الحقيقة إلا الرب تبارك وتعالى، فالله تبارك وتعالى هو المتوكل بكل شؤون عباده سبحانه وتعالى، وكل من أراد أن يتوكل فليتوكل عليه، لأنه هو الذي بيده الأمر كله، وهو الذي إليه يرجع الأمر كله سبحانه وتعالى. عليه توكلت، وذلك أنه الآن يعني سيرسل أولاده إلى هذا الأمر، وهذا أمر غيبي، هل يعودون أو لا يعودون، يقتطعون، هذا ابنه الذي يعني الحريص عليه والضنين به شقيق يوسف يرسله، وهذا في أمر مجهول، لا يدري هل يعني سيعود إليه، هل إخوانه سيوفون بعهدهم مع أبيهم أم لا يوفون. يعني سلمت أموري كلها يعني لله تبارك وتعالى، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون في كل هذا الأمر. قال جل وعلا: ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم، يعني نفذوا وصية أبيهم في أنهم عندما ذهبوا إلى أرض مصر ودخلوا يعني مثلا في المكان الذي يباع فيه وفي غيره، كانوا لا يدخلون جملة واحدة من باب واحد، وإنما يدخلوا من أبواب متفرقة كما أمرهم أبوهم. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم قال جل وعلا: ما كان يغني عنهم من الله من شيء. يعني دخولهم من باب واحد أو دخولهم من هذه الأبواب المتفرقة لتفريق العين ولإظهار أمام الناس أنهم ليسوا إخوة. الله يقول: ما كان يغني عنهم من الله من شيء، فإن الله تبارك وتعالى إذا أراد أن يصيبهم أصابهم بهذا السبب وبغيره. قال جل وعلا: إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. لكن يعني يعقوب عندما وصى أبنائه بهذه الوصية كان هناك حاجة من حرصه عليهم أن يتخذ كذلك، أن يتخذوا هذا السبب من الأسباب
ليشتتوا يعني العين عنهم، إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها بأن وصى أبناءه بهذه الوصاة. قال جل وعلا: وإنه لذو علم لما علمناه. أثنى الله تبارك وتعالى على إسرائيل يعقوب عليه السلام وقال: وإنه يعني يعقوب لذو علم لما علمناه، أنه من تعليم الله تبارك وتعالى، وأنه صاحب علم بالعلم الذي علمه الله تبارك وتعالى إياه، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أكثر الناس لا يعلمون يعني هذه العلوم، معرفة بالله تبارك وتعالى والإيمان به والتوكل عليه. داود يعقوب نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى الصالحين، وسيرته هنا المذكورة تدل على مدى يعني إيمانه بالله تبارك وتعالى وإخلاصه له وتوكله عليه وحدبه على أبنائه وحرصه عليهم ومحبته ليوسف الذي رأى هذه الرؤيا، وعلم أبوه أن هذه الرؤيا تعني أمرا عظيما، تعني أنه بعد ذلك في النهاية أن أباه وأمه وإخوانه يسجدون له تعظيما لما يظهره الله تبارك وتعالى على يديه من العز من الكرامة ومن الخير ومن الفضل. فثناء هنا من الله تبارك وتعالى على يعقوب عليه السلام. قال الله عز وجل: وإنه لذو علم لما علمناه، يعني بالذي علمناه، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال جل وعلا: ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. لما دخلوا على يوسف، الله يقول ولما، مو فلما. هنا الواو تدل على يعني أن هذا يعني العطف والجمع. لما دخلوا على يوسف يعني أنه ليس أمامهم أخذه مباشرة وعانقه، وإنما لما دخلوا واستقروا بطريقة أو بأخرى آوى إليه أخاه، يعني أخرج أخاه منهم واختصر معه في مكان بعيد عن أعينهم، ثم أظهر له نفسه وأعلمه بحقيقته، فقال له إني أنا أخوك. إني أنا أخوك يعني يوسف، وهو أخوه شقيقه من أم واحدة. فلا تبتئس بما كانوا يعملون. قالوا لا تبتئس، البأساء اللي هو يعني الحزن والألم بما كانوا يعملون، بما عملوه معك، فإنهم يعني كانت فيهم هذا الأمر من أمور الغيرة، ويعني رؤيتهم تقديم أبيهم، تقديم يوسف وتقديم بنيامين عليهم، فكان في نفوسهم ما كان مما يعني ترجموه فيما صنعوه مع يوسف عليه السلام وما صنعوه مع أخيه. قالوا فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فكان هذا أول أمر من يوسف بالنسبة إليهم، أن أعلم أخاه شقيقه به وبين له ما يرتبه ليستبقيه عنده وليرجع يعني إخوته وحدهم إلى يعني أبيه. قال جل وعلا: فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. لما جهزهم بجهازهم، جهازهم الذي سيعودون به من القمح والميرة التي اشتروها، وهذا يدل على أن على عناية يعني الخدمة التي يقوم بها يوسف في من يأتون لشراء هذه الحبوب من الآفاق. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه. السقاية وعاء الملك، وهذا يبدو أنه كان وعاء خاصا، والسقاية ما يشرب فيها، وكذلك هي يعني كيل، وهذا صواع الملك، هذا يعني كأنها كيل ملكي، إما أنها نموذج تبقى محفوظة الكيل وحين نشرب فيها هذه، فهي إناء ثمين. وجاء يوسف عليه السلام وأمر بأن تخبأ في رحل أخيه،
والرحل ما يرتحل به الإنسان معه من زاده وطعامه، يعني أنه دسها في يعني أخبيته التي سيرتحل بها. ثم لما خرجوا، وخرج طبعا أخوهم معهم ورجعوا، كأنهم راجعين إلى أرض الشام، أرض فلسطين، ذهب منادي من قبل يوسف عليه السلام يؤذن: يا أيتها العير، يعني العير اللي هم هذه القافلة، إنكم لسارقون، هكذا باتهامهم: تعالوا إنكم لسارقون. فعند ذلك طبعا يعني هذه الحكومة جاء مناديها، وجاء هؤلاء طبعا دول ناس جايين من بلدان أخرى، ثم يقول لهم: قفوا إن فيه سرقة وأنتم سارقون وارجعوا. قالوا أي إخوة يوسف وأقبلوا عليه، طبعا إنكم لسارقون لازم أن ترجعوا. فأقبلوا عليهم راجعين: ماذا تفقدون؟ وهذا أيضا من يعني ما الذي فقدتموه؟ طبعا ما قالوا إننا سارقين ولا نحن سارقين، ما نفذ، قالوا: ما الذي تفقدونه من وتبحثون عنه؟ ماذا تفقدون؟ قالوا: نفقد صواع الملك. نفقد صواع، وهو الذي يعني مال الكيل، الملك، ملك مصر. فهذا يعني كما نقول يعني كيل خاص. قالوا: نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قال لهم المنادي: من جاء به فله حمل بعير، يعني من استطاع أن يستخرجه ويستدل عليه من أي مكان ويشوف وين، فهذا له حمل بعير إضافي نعطيه إياه مجانا. وأنا به زعيم، أنا زعيم به، يعني عند هذه الكلمة منفذ لها. أصل الزعم هو القول، والزعيم الذي يقول هذا القول وهو عند كلمته وسينفذه. وأنا به زعيم، هذا متعهد، تعهد بأن يعطيه حمل بعير بلا ثمن لمن يأتي به. قالوا أي إخوة يوسف: تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا: تالله، أقسموا بالله، لقد علمتم، أي من حالنا ومن سلوكنا معكم، ما جئنا لنفسد في الأرض، ما جئنا من بلادنا هنا إلى هذه لنفسد في الأرض. والسرقة هي من أعظم الفساد في الأرض. بسرقة أو بأي نوع من الإفساد. قالوا: ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين، يعني ما جئنا لنرتكب أي جريمة في أرض مصر، وما كنا سارقين، ما ليس هذا من أخلاقنا ولا من شيمتنا أن نفعل هذا الفعل الخبيث، وما كنا سارقين. والسرقة هي أخذ مال الغير من حرز بخفية، هذه هي السرقة. قالوا: فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا لهم يعني فتيان يوسف عليه السلام: فما جزاؤه إن كنتم كاذبين، يعني ما جزاء من كان سارقا منكم إن كنتم كاذبين فيما ادعيتموه بأنكم لستم بسارقين وأن هذا ليس معكم. قالوا: جزاؤه ما وجد في رحله فهو جزاؤه، يعني ما جزاؤه عندكم في شريعتكم حتى نطبق عليكم يعني أحكامكم أنتم في السرقة. فقالوا: جزاؤه ما وجد في رحله فهو جزاؤه، يعني أن من وجد هذا الصواع في رحله وكان هو السارق فإنه يسترق لصاحب المتاع، يصبح رقيقا عنده. قالوا: جزاؤه ما وجد في رحله فهو جزاؤه، يعني فهذا السارق هو يسترق لصاحب المتاع. كذلك نجزي الظالمين، كذلك يعني بهذا الجزاء نجزي الظالمين. يعني عندنا في شريعتنا، كان في شريعة يعني بني إسرائيل، أن السارق يسترق. قال جل وعلا: فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. بدأ يوسف عليه السلام يفتش أوعيتهم، لكن قبل وعاء أخيه، ما ذهب رأسا إلى وعاء أخيه، لأنه لو ذهب رأسا
إلى يعني متاع أخيه ثم استخرج هذه من متاع أخيه لقيل له إن هذا يعني أمر مدبر وحيلة فعلتموه على هذا النحو، لكن بدأ بأوعيتهم حتى ليعمي هذا الأمر. وطبعا ليس هذه السقاية هي في وعاء أخيه، فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. قال جل وعلا: كذلك كدنا ليوسف. هذا نوع من الكيد، هذا كيد وهو تدبير هذا الأمر على هذا النحو، والهدف منه هو أن يستبقي يوسف عليه السلام أخاه عنده في أرض مصر. فصنع هذه الصنيعة ودبر هذه المكيدة أولا ليختبر إخوانه كذلك في أخيه، ثم كذلك ليستبقي أخوه عنده. مقدمة لما سيكون. قال جل وعلا: كذلك كدنا ليوسف. نسب الله تبارك وتعالى هذا التدبير الذي قام به يوسف إليه جل وعلا، وذلك أن الله تبارك وتعالى يعني هو الذي علمه وهو الذي هداه إلى هذا الأمر. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، يعني أنه لو نفذ شريعة ملك مصر في السارق لما وصل إلى أن يأخذ أخاه عنده، لأن يعني الشريعة شريعة ملك مصر ليست بالاسترقاق، وإنما قد تكون بالسجن أو بنحو ذلك أو بالنفي أو بالضرب أو بهذا. فلذلك لم يطبق عليهم حكم السرقة في دين ملك مصر وشريعته، ولكن نفذ أو أمر بتطبيق شريعتهم هم عليهم، أولا ليكون أكثر قبول لهم لهذا لأن هذه شريعتكم، ثم ليحصل مراده في استخلاص أخيه واستبقائه معه. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك. دين الملك شريعة ملك مصر، لأن شريعته كانت بغير ذلك، إلا أن يشاء الله. إلا أن يشاء الله تبارك وتعالى، يعني لو طبق هذه الشريعة أن يكون هناك يعني باب آخر ليستبقي أخاه عنده. قال علق الله تبارك وتعالى كل الأمور بمشيئته جل وعلا، قال: إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. يرفع الله تبارك وتعالى من عباده درجات، من يشاء الله تبارك وتعالى أن يرفعه رفع، وهذا من رفعة يوسف عليه السلام، فإن كل أموره التي يعني سار بها صارت وفق الحكمة والعقل والمنطق والدين والتقوى، فرفعه الله تبارك وتعالى بهذه الدرجات. من هذه يعني طريقة يعني تدبير هذا الأمر ليستخلص أخاه عنده. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. فوق كل ذي علم، من أي علم؟ عليم، وهو الله سبحانه وتعالى. فالله هو فوق عباده سبحانه وتعالى، وهو العليم بكل أمر جل وعلا، لا يغيب عنه شيء سبحانه وتعالى. وفوق كل ذي علم عليم. وكانت المفاجأة أن إخوة يوسف توجهوا باللوم إلى أخيهم. قالوا: إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم، قال: أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. لما فوجئوا بهذا الأمر على هذا النحو واستخرجت يعني صواع الملك من متاع بنيامين شقيق يوسف، وتفاجأ إخوانه على هذا النحو، فقالوا: إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، يعنون يوسف عليه السلام. فوقع منهم اتهام إن هذا يعني كان كونه أنه أخ من الأب فقط وليس شقيق، أنهم يختلفون عنه، وأنه هذا إذا سرق
فأخوه كذلك قد سرق من قبل، فاتهموا يوسف عليه السلام بأنه كانت له سرقة قبل ذلك. فأصبح هنا ظهر شيء بقى من الفرق عندهم، ونوع من يعني الاتهام بالباطل، فسارعوا إلى يعني اتهام أخيهم على هذا النحو. وإن كانت الأمر يعني هو في ظاهره كأن يعني تلبس بالجريمة، لكن سارعوا بأن إن كان هذا سرق فقد سرق يوسف قبل ذلك، فقد سرق أخ له من قبل. قال جل وعلا: فأسرها يوسف في نفسه. هذا الاتهام الذي اتهموه به، والحال أنه كان يعني عندما أخرجوه وألقوه في غيابة الجب كان غلاما صغيرا لم يتأتى من مثله سرقة، ولم يبلغ الحلم بعد. وهذا اتهام ما أحب يوسف أن يعني يدافع عن نفسه في هذا المقام، وإلا فإنه سيظهر نفسه لهم، فأسرها في نفسه، أسر هذا الاتهام الذي اتهموه به في نفسه، ولم يبدها لهم، لم يبدي هذه الإساءة لهم، وأنه هو يعني الذي عنوه بهذه الإساءة، ولكن قال لهم: أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. أنتم شر مكانا، كلام عام مما هذه، والله أعلم بما تصفون من اتهامكم لأخيكم هذا. فأنتم شر مكانا، إما لأنهم يعني سارعوا لإلصاق يعني التهمة بأخيهم على هذا النحو، ثم كذلك هي يعني كلمة مبطنة، فهم قد فعلوا أمور عظيمة جدا من إخراج يوسف من كنف أبيه وإلقائه في غيابة الجب والتآمر ضده على هذا النحو، لكن لم يفصل هذا. قال لهم: أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون، يعني في اتهامكم لأخيكم. فعند ذلك عادوا إلى الاستعطاف، فقالوا: يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قالوا أي هؤلاء الإخوة: يا أيها العزيز، خاطبوه بهذا الخطاب تكريما له وتعظيما له، وهو بالفعل هو عزيز مصر وهو صاحب الأمر الآن فيها. إن لي يعني بنيامين هذا أبا شيخا كبيرا، له أب موجود، أبوه حي وهو قد أصبح شيخ كبير فاني، فخذ أحدنا مكانه، يعني إنه لا يطيق أن يفارق ابنه هذا وهو أصغر الأبناء، فخذ أحدنا مكانه، خذ واحد منا يعني مكان أخيه واسترقه بدل من هذا. إنا نراك من المحسنين، إن نراك في أفعالك وتصرفاتك معنا ومع غيرنا من أهل الإحسان، وذلك شهادة منه وهي شهادة حق، فإنه قد أكرمهم في المرة الأولى وأنزلهم منزلا طيبا ورد إليهم بضاعتهم، وكذلك في هذه المرة كذلك أكرم وإفادتهم وعاملهم يعني المعاملة الحسنة. فقالوا: إنا نراك من المحسنين فاستبدل، سنعطيك اختر يعني واحد منا ودع هذا يعني الغلام أخانا هذا الصغير ليعود إلى أبيه الذي يعني هو رجل كبير شيخ ولا يستطيع فراقه. فقال لهم يوسف عليه السلام: قال معاذ الله أن نأخذ إلا ما وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. ونعود إن شاء الله في الحلقة الآتية إلى استكمال يعني هذه السورة العظيمة في ما قصه الله تبارك وتعالى عننا من قصة يوسف عليه السلام. صلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.